بت جيراننا، جميلة جمال ما عادي، مكسراني للدين. قدر ما حاولت أصلها ما قدرت، عيونها حقارة ودي سماحتها، لكن الليلة كتمت فيني إلا أصلها. سلام، كيف يا اخي؟ انا والله جاركم بيجاي، ساكن بيجاي والله. هنا ده أنا طبستها يا أخ، خسرت الجميلة الغالية دي من حنكي ما دسيس. لكن مفترض في حالة زي دي ما أجي دغري كده عشان ما أطبزها يا أخ. السودانيين بيحبوا الكرم، خلاص نستغل الحاجة دي. يا اخي والله عطشان يا اخي، لو سمحتي بس ممكن تجيب لي مويه؟ لا لا يا اخ، دي طردة محترمة، اصلا ما توقعتها ولا في الحسابات ذاته. لكن برضو يا اخي انا ما طبستها شديد كده، انا اركب فيها مكنة هسه كده دقيقة. بالمناسبة انت عارف انه في فيروس حامل اليومين دي في الازيار دي؟ وانا امبارح والله العظيم نظفت الازير بتاعكم ده ذاته بالمناسبة. بجد؟ انت عارف الكلام ده؟ يا اخي انا بالمناسبة جاركم ما جاي، وازياركم دي ذاتها يعني مناي يعني اشتغلت الازيار دي كلها في الحلة، عندي اجهزة في اللابات ونظفنا الحلة دي كلها من الفيروسات الحايمه دي في الازيار دي. بالله انت جارنا بجد؟ بس كده خلاص، انا ما داير اي حاجة تانية. اتعرفت على الملاك الجميل ده، ولا حقول لها رقمك شنو ذاته عشان ما تقول لي خفيف فارغ. يا بنتي آية، ابوها جاء هسه لو شافني ما حيقول داري حنك وما عارف شنو. لا لا يا اخ، وهي ذاتها خايفة على نفسها منه. معاك ولا خلاص؟ مش جوع. بعد كل مجهودي ده هي من الأول هناك ودتني الزير عشان كل الأمور تنتهي في السليم. يعني شوف، مهما بدي أراو معاك ما بتوريك ولا ذرة. بنات دي صعبات خلاص، طلعت ذاتها أذكى مني. I'm an albatross. I'm an albatross.